السلام عليكم يا احلى متتبعين ديال بشرى فاميلي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه جديده ما غاديش تندموا عليها. من اليوم عمرك تقولي مريضه جدتي كديرها الوالده عمرها ما مرضات. انا مأكده ان هذه الوصفه غادي تعجبكم بزاف بزاف، سيرتو على ان البصل كتعتبر انتيبيوتيك للصحه ديالنا. المهم الوصفه ديال اليوم هي ضد السعال، يعني السعال الديكي، يعني السعال الجاف. غادي في الوصفه ديالنا عندنا بصله حمراء، يعني ضروري تكون بصله حمراء لانها بصله حمراء صحيه اكثر من البصله البيضاء. عندنا هنا معلقه ديال العسل البلديه، او اللي ما عندوش معلقه ديال العسل ممكن يدير بعوضها معلقه ديال السنيده، يعني هي المفعول ديالها بالعسل مزيانه اكثر. ولكن اللي ما عندوش، انا عارفه العسل غاليه عليكم، الله يحسن العون، يعني حتى السنيده كتعطي مفعول جيد جدا. المهم غادي نقطع البصله ديالي، غادي نقيها، غادي نغسلها ونحكها. ملي نحكها غادي نصايبها معكم. هاد الوصفه مجرباها على ولادي، يعني كنحاول نبعد لهم ديك ديما السيرويات، يعني حتى المناعه ديالهم كتقلال، يعني المناعه ديال الوليدات كتقلال. غادي نحك هاد البصله هنايا، غادي نحكها مزيان، نحكها كلها. جربوها ما غاديش تندموا، اكيد ما غاديش تندموا. احسن من السيرو، كثري الا شربتها في الليل ونعسوا، ما تشربوش معاها الماء بصفه نهائيه، لان الماء غادي يقلل من المفعول ديالها. يعني تعشاو شربوا الماء مزيان. ملي تبغيو تخلدوا لنا حرة البصله اللي باجي حاره، ملي تبغيو تخلدوا لنا اكيد غادي تنفعكم. انا غادي نديرها لراسي لانه حسب شويه ديال هنايا ماشي حار، يعني فيا السعال وفيا كل شيء. غادي نديرها، غادي ندير هذا الشيء صافي. انا عصرت داك الشيء اللي خصني اللي غادي نستعمل انايا. من بعد ما حكيتها، هذا هو، هذه النتيجه النهائيه ديال البصله ديالي. شوفوا يعني فيها الماء. غادي نديرها في العصاره ونعصر، ناخذ غير الماء. خليكم معايا. خويتها في العصاره، يعني في هاد ديالي، يعني حاولت ندير ديال، غادي نعصرها مزيان. غادي ناخذ غير معلقه، يعني اللي غادي نستعمل. الا كانوا الوليدات كلهم مقيوسين غير خليوها بحال تكفيكم معلقه كبيره كل واحد فيهم، يعني معلقه كبيره غادي تاخذ، ماشي معلقه صغيره. شربوهم كاملين ونعسوهم، والله ما تبقى فيهم. يعني بالتجربه انا ولادي قليل فوقاش كيشربوا السيرو، يعني اغلبيه كنت كنديرهم غير بصيله هكا فاش كانوا صغار، ما دابا ما كيبغيوش، يفضل يبقى فيه كحوم وياكل لكش البصله. ولكن واخا هكاك يعني غادي تنفع يعني الناس الكبار اللي ما عندوش مع الدواء. هذا هو الماء ديال البصله حمراء. من بعد ما حكيت خديت الماء، غادي ندير معلقه ديال العسل، ها هي غادي نخويها، وغادي نحاول نخويها بديك سميتو ديال الخشب. انا هذه دايرها غير، يعني من الاحسن ما تخدموش الحديد في الوصفات، من الاحسن. غادي نخلط مزيان بمعلقه ديال الخشب، وشربوا هذيك الوقيته، ما تخليوهاش تجلس بحال دابا ساعه وبجوج، لا بقات واخا غير 10 دقائق ولا 12 غادي يتفاعل الماء ديال البصله، ما كيبقاش مزيان. يعني كما ديريها غادي تشربيها. غادي نخلطها مزيان. شوفوا فاش كديروا لها العسل ولا السنيده ما كتبقاش مجهده. انا غادي نشربها دابا، ما نخليهاش حتى ما تبقاش الماء البصله مزيان. المهم تحاولوا تبعدوا من الدوايس، والله والدواء مزيان، ولكن داكشي الطبيعي احسن. يعني اي حاجه في طهنا الله في الطبيعه كتكون صحيه ومفيده للجسم. يعني البصل انتيبيوتيك كيف كتشمر عيات. انا خلطتها مزيان، غادي نزيد نحاول نخلطها مزيان حتى تفاعل ليا يعني العسل مع الماء ديال البصله. شوفوا صوتي راه مجعجع لان فيا الكحه. انا اصلا يعني درتها على قبلي، كنت نصورها معكم لان دائما كنقولها للمتتبعين ديالي كيقولوا لي كندير لها. يعني هذه الطريقه، يعني وصفه ديال الزمان، هذا هو انتيبيوتيك ديال الزمان.
المهم بعد ما خلطت العسل غادي ناخذ معلقه كبيره بحال هكا، غادي نشربها انا معكم، وغادي نشربها يعني بعد العشاء ولا الغداء. المهم ما تشربوش معاها الماء وما تشربوش من وراها الماء باش تخدمكم مزيان في صدركم. بسم الله. يا ربي شافيني وعافيني، واخا قاصحه شويه حاره الصراحه ولكن ماشي مشكل. المهم تحياتي لجميع المتتبعين ديال بشرى فاميلي، كنتمنى انكم تبارطاجيو لي الفيديو وديروا لي لايك فضلا وليس امرا. شكرا لكم كامل للمشاهدات الحقيقيه، كنشكركم كاملين، كنشكر الناس اللي كتعاون معايا، كنشكر اي واحد بدا مع بشرى فاميلي، اللي حشمنا واللي يبدل، اللي يعني ما يخلي الله يجعل يخلي نفس باغتنا. هذا ما عندي ما نقول. شكرا لكم بزاف بزاف وتحياتي لكم واحد واحد بدون استثناء. الى اللقاء.